السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الحال بصحه جيده. معكم سفرة فاطمه. اليوم غنقدم معكم واحد ايس كريم لي كلاص ان شاء الله بحول الله بمقادير بسيطه حسب الامكانيات. انا درت 200 غرام ديال كريم شانتيه، درتها في الفريغو حتى جبدت واحد القياس، وجوج دانيت، واحد قياس صغير من مخلط مع اللوز والكركاع، وإلا ما بغيتوش لا لوز لا كركاع دو غير كاوكاو ان شاء الله بحول الله، واحد فاني، واحد 100 غرام ديال سنيده. وغنبداو ان شاء الله غنديروا الكراميل ديالنا. ندير 100 غرام، غندير نصف في الاول، نصف الكميه ديال السكر حبيبات غنديروا دوبو ان شاء الله. درنا الكميه الاولى، زدت هذيك الكميه الثانيه من بعدنا، ونقصوا ليها العافيه تكون قليله جيدا باش ما يمررش معكم ديك الكراميل ديالكم. هكذا ما تقيسوا لا بمعلقه لا بتا شي حاجه، خليه تيذوب على المحل، تيذوب الفقاعات. نتبع على هذا الشكل بحال هكا. هذا السكر ديالنا هكذا. حنا غنزيدو فواكه جافه، نتوما حسب الرغبه ديالكم، حسب الامكانيات اللي عندكم. ديروا هكا حتى هو كيجي زوين بحال هكا. حركت تيتلبس لي ديك الكراميل كله، ولكن تكون العافيه تكون قليله بحال الماء، قليله بزاف بحال هكا حتى نلبسو ليه كلشي. وانا ديجا وجدت كاري ورق ديال وجدت الورق ديالي هنايا، ودهنته بالزيت، الورق ديال الطبخ دهنته بالزيت، خليته جانبا. بعد لبسنا الكراميل ديالنا شوفوا نتوما متعرفوش روستون ديروا اللوز ولا ديروا الكركاع، ديروا اي كاوكاو، قلت لكم ديجا ديروا غير كاوكاو وحضروا، راه كيجي بنين بحال هكا. نخليوه شويه حتى يبرد. ها المشكل هو دهنوا الورق ديالكم، دهنوه بالزيت باش ما يلتصقش لكم او باقي سخون. بعد ما برد لينا الملوكه ديالنا بحال هكا، انا راسو على هذا القياس باش اللي جينا نطحنوه ونحطوه فيه هكا. خلي شي طرفه صغيورين للتزيين. نتوما غنهرسو بحال هكا ونطحنوه مزيان بحال هكا. راه ساهل نتهرس معاكم. ان شاء الله في الصيف على الابواب ان شاء الله، بصح ان شاء الله بحول الله. هانتوما الكريمه ديالنا هي مثلجه، غنضربوها ان شاء الله. الا ما عندكمش الكريمه السائله ديروا كريمه بودر غبره، مع الناس ديروا الساشيه اللي كتكون في الباكيه العاديه، ومعها زائد كاس او كاس ونص ديال الحليب يكون بارد باش كطلع معكم بسهوله. الكريمه ديال الا كانت مسوسه زيدوا لها، انا زدتها 2 معالق ديال السكر حبيبات. نتوما حسب الذوق ديالكم وحسب الرغبه ديالكم في الحلاوه. انا غنكها بجوج دانون كراميل كيجي زوين مع النكهه بزاف.
جوج، وغنضربهم باش نديرش معكم. ها نتوما النكا ديالنا انا غير هرمشتها، ما طحنتهاش بزاف، خليتها شويه على هذا الشكل. انا غنزيدها ونخلي فيها واحد 2 معالق بحال هكاك للتزيين، وغنخلطهم ونضربهم. نتوما بعد ما خلطت ديسير كراميل ديالنا، انا غنزيد شويه والمقياس اللي بغيتو. نزيد النكهه ديالنا هكا، نتوما حسب القياس اللي بغيتو، ما تضربوش بزاف حتى كيوقف الكريمه ديالكم. خليوها شويه تكون سائله على هذا الشكل بحال هكا. نتوما الكميه اللي بغيتو ان شاء الله. من دابا لقدام ان شاء الله غنصوب معكم لي كلاص ان شاء الله بحول الله. كاين انواع كثيره هكا غنلبسهم. انا هسه عندي، بغيتو ديروا فرديين ديروهم، ما بغيتوش ديروهم فرديين ديروا بحال هكا. انا درت استعملت غير هادو بحال هكا. انا غنوضعهم هنايا ان شاء الله بحول الله. نلبسهم هاد البلاستيك الغذائي. حتى الا بغيتو تزيدوا البسكوي انا غندير واحد على هاد الشكل بحال هكا. من بعد ما ديروه بحال هكا ضربوا به شويه باش بديك الفقاعات ولا الهواء اللي كان فيه. كيجي زوين، كيجي مالك هاد الكلاص. كنتمنى الله يعجبكم، حطوا عليه الخبار ان شاء الله وتجربوا. منين تجربوا تنسيت واحد البسكوي. نتوما تزيد حسب الرغبه ديالكم، بغيتو غير خليوه هكاك عادي بحال هكا ماشي مشكل. بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها حسب افراد الاسره، ضاعفوا الكميه ديروا هذا القياس وجربوا ان شاء الله بحول الله. ديك الساعه ضاعفوا الكميه حسب افراد الاسره ديالكم، حسب الى عجبكم. كنتمنى الله يعجبكم. وهانتوما من بعد ما تعمروهم بحال هكا ضربوا بهم مزيان بحال هكايا باش ديك البقعات كلشي خرجوا ليا. الكميه درتهم فرديين. بغيتو ديروا الا عندكم اناء ديال السيليكون ديال اللي كيكه ديال السيليكون ديروا فيها. الا كنتو بغيتوهم عائليه اللي بغيتو، اللي متوفر عندكم، اللي كترغبوا عليه ان شاء الله بحول الله. انا غنديرهم في الفريغو مده 6 ساعات او يباتوا ليله كامله من الافضل، باش عرفتوا لي كلاص بغى يشد تيشد روحو ان شاء الله. وانا غندير لكم في اناء تقديم ان شاء الله بحول الله. بعد ما جبناهم من الكونجيلاتور المجمد ديالنا حصلنا على هاد النتيجه. نوريكم باقي. الا عندكم ملعقه ديال الملعقه ديال لي كلاص، اللي ما عندكمش غديروا على هاد الشكل بحال هكا غير بالمعلقه كما درت انايا ان شاء الله. وانتم جربوها وردوا عليا الخبار ان شاء الله بحول الله. كنشكركم على اللايكات ديالكم وعلى الدعم ديالكم، جزيل الشكر ان شاء الله. كنتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم
وتجربوه ويعجبكم. كيجي زوين بزاف بالنكهه ديال النوكا والنكهه ديال الكراميل ان شاء الله بحول الله. الى فيديو ان شاء الله جديد ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.